السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم غاليين؟ معكم ماجد من قناة ماجد شادر جديد. طبعا شوف رجعتكم فيديو جديد عبارة عن تجارة. قبل ما ادي الفيديو اتأسف انه غبت على القناة مدة اسبوع ونص، اسبوع يومين. المهم السبب الغبت على القناة لانه تهكر اكونتي وراحت كل ال coins. طبعا مو اول مرة اتهكر، ثاني مرة. اول مرة كان عندي 1,100,000 طارت، وهسه تقريبا 200,000 واكونتي كله طار. ساعدني وايد ارجع اكونتي، الحمد لله والشكر. يعني كلش اشكر الولد، واذا قاعد اشوف فيديو يعني كلش اشكرك 100,000 مرة ساعدتني. وهسه رجعتكم تجارة، ما احب اطول عليكم. قبل ما ابدي الفيديو نزلوا جو، دوسوا على زر ال like و subscribe، ويلا خلينا نوصل 1000 مشترك، وان شاء الله ما نقطع القناة وننزل كل يومين نرجع. لا تروحون على FUT Champions، مو حيتجي، مو ال FUT Champions الجاي، الورا، الورا player from Liga Santander plus Bundesliga exactly 18 in your starting 11 as subs. شنو معناها يا ماجد؟ تحتاج لاعبين من الدوري الاسباني والالماني. فشو جبت لكم تشكيله، يعني هاي التشكيلة جبت لكم، مو قاعد لكم استعملوها، لا لا، هاي التشكيلة اللاعبين الخرافيين بطاقات. هاي عندنا بالدوري الالماني حنبدي، عندنا ماي مارلين form سعره تقريبا 50,000. اذا انت عندك coins وطاق وتريد تسوي investing، اشتري لك وايمر، جيب لك فد نسخه وايمر، جيب لك فد ديمبيلي كم نسخه من العادي، ناس يعني بالبيت تقدر تاخذ 800 850. كولمان نفس الشيء. هذا روناتو سانشيز راح سعره متاكد راح يدبل، راح يدبل، متاكد من هذا الشيء، سعره راح يدبل، يعني حيصعد سعره شيء مو طبيعي. عندنا دراكسلا، عندنا كوستافا راح يصعد، عندنا بيشاك، توبراك، ساكرتيس، وعندنا وندل، عندنا فرهمن. ذول اللاعبين هاي التشكيلة حيصعدون. اكثر لاعب حيصعد برايي هو روناتو سانشيز. عندنا في ال subs عندنا هاودز، ما راح يصعد دوكا بس اتوقع حيصعد. عندنا هذا المدافع الارجنتيني اسمه، اتوقع اسمه ابراهيم، اي اسمه ديفيد ابراهيم، سرعته 81، سرعته 81، مدافع شيء خرافي. discard تقدر تاخذ ب 800، انصحكم تشتري منه كم نسخه. عندنا امبولو ones to watch سعره اتوقع اي 42,000، طاقات رهيبة طاقاته. هذا اللاعب والله جربته، ما اعرف شنو glitch لو شنو، خليه مهاجم شيء رهيب. عندنا كامل، هم ال discard تقدر تاخذه بسهولة، هم انصحكم به. عندنا شيشاريتو، عندنا هذا ones to watch هان، طاقات خرافية، 88 physical، 85 pace، 87، 78 shooting، 72 dribbling، 72 passing، striker الخرافي وسرعة تقريبا 15,000. عندنا كوستا، عندنا كاغاوا، عندنا بوجان، عندنا كولوبيانكا، انصحكم به بشكل مو طبيعي لان هو تقريبا سعره هسه 800 اتوقع، لا 800 تقريبا 1000 coins، انصحكم به. عندنا توري وعندنا مولير سريعين، وعندنا توري 85 dribbling، 4 skills move، طاقات بشده. هسه خلصنا من الالمانية، خلينا نروح للاسبانيه. وبراي الاسبانية راح ترفع coins اكثر متاكد، لان بيها لاعبين افضل. هاي الاسبانية عندنا بنيادر form، بس قول ايه هذا جبت الغلط، okay. عندنا بنيادر، سعر بنيادر تقريبا هسه تقدر تاخذه بالبد ب35,000 سعره تقريبا او 50,000، طاقاته خرافية. عندنا انياك ويليامز سعره 1500، هذا سعره راح يصعد صعد مو طبيعي. اكثر لاعب حيصعد بالدوري الاسباني اتوقع انياك ويليامز، انياك ويليامز او دي ماركوس اتوقع اكثر، لان هم ب right back ماكو، كلهم فيطيين، يعني كرفخال بطيء ما حد يستعمله، يعني مو بطيء لكن 82 pace، عندك 88 pace، عندك ويليامز اكو بس جارث بيل وميسي، العالم الحدائق يجيبون ويليامز حيصعد سعره. عندنا كازاميرو، ايسكو، خيسي رودريغيز اللي انتقل لفريق لاس بالماس، سعره 1500 تقدرون تجيبوه. وعندنا كوفازيتش inform، تقريبا سعره خمسة والله 25,000 تقريبا، اذا طاقين بجيب لكم كم نسخه كوفازيتش inform. عندنا فاران، حتى كوفازيتش عادي تلقون. عندنا فاران سعره تقريبا 3500، 3000، طاقة، يعني فران هو اكثر شيء دفاع لانه اكو راموس وجودين وبعد ماكو اي مدافع. عندنا خيمينيز، عندنا الفيش، عندنا جايا، اكيد تعودت على جايا. عندنا هذا اللاعب الفارو، form طاقته 81، مالته ال pace 74، 82 defending، 82 physical، pace حلو و defending حلو، العالم حيستعملوه اتوقع بس عمود form. سعره discard تقريبا 10,000 coins. يعني انصحكم به. عندنا ماثيو، عندنا كرفخال اذا ما تقدرون تروحون ويا ديماركوس، وعندنا مونتايا، وعندنا تشوسا اكيد سعره راح يصعد، عندنا ناني سعره راح يصعد لان ماكو LW هوايه، بس اكو خسي وناني وموسيندا ورونالدو ونيمار. يعني العالم ما عندهم نيمار ورونالدو، يروحون ناني وموسيندا. هاي اذا تحبون سكولز، هو 5 سكولز وموسيندا هم نفس الشيء. عندنا اللاعب بيلا هم سعره راح يصير سعر خرافي، سعره تقريبا 800 بالبت تاخذه. وعنده بوكامبو، انا برايي اسوي بوكامبو طاقات خرافية كمهاجم، اخذه ب 750 شفته بالهاس، اتوقع تقدر تاخذه 800 بالبد. وعندنا اسيسينيو، بوتينج وانزوزي. انا جبت انزوزي، طاقاته رهيبه، شوية غالي انزوزي تقريبا 100، لكن طاقاته على سي ابغاك فييرا والله في بس خلي shadow card مالته ال pace يصير 88 عندما اتوقع انه زيد 20، وال defending مالته يصير 99، بيصير خرافي يعني براي انزونزي. فشو وصل ما اتمنى عجبكم المقطع. اذا عندكم اي سؤال سألوه بالكومنتات. كان اخوكم ماجد ماجد، ونشوفكم في الحلقة الجاية. Peace out.